السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم غنكملو تتمة ديال الموديول ديال الميكرو ايكونومي سيمستر 1. ان شاء الله دابا يعني قربنا نكملو هذا الموديول هذا. حنا في شابتر 2 كنا هضرنا على l'utilité totale, l'utilité marginale, هضرنا على l'économie en général يعني définition de la microéconomie ou les deux variables les deux biens. Donc deux biens هما اللي كيقدروا يكونوا deux paniers كنقدروا نديروا عليهم ان اكزامبل. هضرنا على يعني لو كونسوماتور ولا غارتي، يعني لا راسيوناليتي اللي كتكون عنده ولو ماكسيموم ديال لو بوزوان اللي كيدير باش كيوصل ليه. اليوم غنكملوا التتمه ديال شابيتر 2. التتمه يعني غنديروا شابيتر 2 اللي دخلنا فيه، غنتكلموا على بزاف ديال لي ديفينيسيون اللي غادي تعرفوها ان شاء الله في هذا الموديول هذا. دونك حنايا دابا غنديروا يعني الشرح الكامل يعني لهاد الماده هذه. انا لخصتهم يعني درت لكم واحد الريزومي، وفي نفس الوقت ان شاء الله غندير لكم ان كيو سي ام اللي غادي يعاونكم باش يعني تفهموا هاد لي زيكزامان كيفاش كيتحطوا. والاغلبيه لي زيكزامان اللي دابا كيتحطوا دي كيو سي ام. اوكي، يعني ما بقاوش دوك لي زيكزارسيس. انا كنحاول ما امكن انني نحط لكم لي ماكسيموم ديال لي زيكزارسيس كيو سي ام باش كيعاونوكم انكم تفهموا هاد لي زيكزامان كيفاش كيتحطوا، تعرفوهم، تبريباريهم، توجدوا ليهم مزيان، و يعني ما تجيكمش ديك الخلعه في الامتحانات. اوكي، قبل ما نبدا الشرح ديال هذا الفيديو تابوناو في القناه ديالنا باش كيوصلكم دائما الجديد، بارطاجيو مع اصحابكم باش كتعم الفائده، واللي عنده شي تساؤل شي تعليق يكتب ليا في لي كومونتير. دونك حنا عندنا لا كورب دان دونك هاد لا كورب دان ديفيرونس اشنا هي؟ واحد لا كورب كتكون دان ديفيرونس فواحد المنحنى. اوكي، غادي تشوفوها وراه هي اللي كتحط عليها الاغلبيه ديال الامتحانات. دونك les courbes d'indifférence constituent des courbes de niveau de la fonction d'utilité. يعني هاد les courbes d'indifférence كيكونوا يعني على شكل واحد لا فونكسيون ديال اليوتيليتي ديال المنفعه. اوكي، على حساب هاد لا لوتيليتي، على حساب ليكزارسيس اللي تحط لكم. اوكي، وخصكم مثلا الا طلبوا منكم انكم ديروا هاد لا كورب دانديفيرونس ضروري خصكم ديروا داك المنحنى. اوكي، وديروا لي فاريابل اللي فيها المتغير. donc les courbes d'indifférence sont toujours décroissants et convexes. Les biens qui se trouvent dans la même courbe d'indifférence procurent le même niveau de satisfaction. Dans les courbes d'indifférence, plus on s'éloigne des axes, plus le niveau de satisfaction est élevé. يعني هاد les courbes d'indifférence sont toujours décroissants. يعني يعني كتكون ماشي هي كرواسونت، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم بالعربيه. وكونفيكت يعني محدب. ديكرواسونت يعني تنازلي، وكونفكس محدب. هاد لا كورب ديال ديفيرونس يعني توجور دائما كتكون تنازليا، يعني داك المنحنى، ومحدب. هاد لي بيان هادو دائما كيكونوا فواحد لا ميم كورب دانديفيرونس، ياك كيعطيو واحد لو ميم نيفو ديال ساتيسفاكسيون. هاد لي بيان كيعطيو ديما في اي اكزرسيس ولا في اي كا كيعطيو ان ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. اوكي، اي اوتر شوز دائما ملي كتلقاو في الكورب دانديفيرونس المنحنى ديالهم كتلقاو
داك لي زاكس ديال النيفو ديال ساتيسفاكسيون ديما الوي ديما مرتفع. اوكي، يعني هذاك الكونسوماتور دائما خصو يماكسيميزي لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ديال داك لو بوزوان اللي هو باغي، على حساب المنفعه ديالو، على حساب لوتيليتي ديالو. نتمنى انكم تفهموا هاد لا كورب دانديفيرونس حيتاش فريمون راه مهمه بزاف. نتمنى ان هذا الشكل هذا، يعني هذا الكتابه اللي انا موريها لكم هكا تكون واضحه للطلبه اللي باغيين يكتبوا. يعني انا كنحاول نخدم معكم بشويه بشويه على حساب داكشي اللي بغيتو نتوما ان شاء الله وتفهموا مزيان. دونك نكملوا التتمه ديال التعريف ديال لا كورب d'indifférence. Donc pour comparer entre les courbes d'indifférence et savoir laquelle procure un niveau de satisfaction plus élevé que l'autre, il suffit de comparer entre un bien qui se trouve dans une courbe d'indifférence CI. يعني أنا كنرمزوا ليها بالCI، هذه la courbe d'indifférence، avec un autre bien qui se trouve dans l'autre courbe d'indifférence. Un ensemble de courbes d'indifférence forme une carte d'indifférence. Ok, donc يعني باش كندير واحد المقارنه entre les courbes d'indifférence ياك، و هاد le niveau de satisfaction اللي élevé، اشنو كيطلب لينا؟ il suffit de comparer les biens entre les biens، يعني بيناتهم كنقارنوا بين كل بيان عنده une courbe d'indifférence، يعني مختلفه على الاخرى، مختلفه على داك البيان الاخر، هكا باش كنديروا داك المقارنه بين الكورب دانيفيرونس ديال كل بيان. تفهمنا؟ دونك هاد لونسومبل ديال لي كورب دانيفيرونس كنرمزوا ليه بواحد اون كارت دانيفيرونس. اوكي، لو تو مارجينال دو سبستيتيسيون هو تي ام اس، كنرمزوا ليه تي ام اس، ديما في لي زيكزارسيس غتلقاو تي ام اس. اوكي، le taux marginal de substitution est le temps auquel le consommateur est disposé à substituer le bien X au bien Y pour maintenir le même niveau d'utilité. Donc, le taux marginal de substitution هو واحد لو طو ياك يعني مخصص لداك الكونسوماتور اللي هو كيدير واحد الاختيار، لانه كيدير واحد المقارنه بين داك لو بيان اكس و لو بيان ايغريك، يعني كيفضل داك لو بيان اكس على لو بيان ايغريك على حساب لوتيليتي ديالو، على حساب المنفعه ديالو. اوكي، ابار دونك le long d'une courbe d'indifférence le TMS est décroissant، دائما تنازلي. le TMS est décroissant، عقلوا عليها تنازلي. le TMS X Y كنرمزوا ليه بلي deux biens X Y sur Y. La quantité du bien Y que le consommateur est prêt à céder, renoncer, et la quantité du bien X qu'il désire recevoir en contrepartie pour maintenir constant son niveau de satisfaction. Ok, يعني هاد لو تي ام اس ديال اكس سور ايغريك هي واحد لا كونتيتي، واحد الكميه ديال لو بيان ايغريك ديال داك الكونسوماتور اللي هو مستعد انه يعني يخليها ولا يغونونسيها على حساب لا كونتيتي ديال لو بيان اكس اللي كيفضل انه يتلقاه، يعني يغوسيفوار هذاك يعني تكون عنده هذاك لو بيان اكس. اوكي، ويكون عنده واحد نيفو ديال ساتيسفاكسيون كونستون. اوكي، نتمنى انكم فهمتوا هذه الفقره مزيان حيت راه مهمه. دونك هنا العلاقه ديال لو تي ام اس اكس سور ايغريك هي ديريفي ديال يو اكس على ديريفي ديال يو ايغريك، الاشتقاق ديال يو اكس
على الاشتقاق ديال او اي كيعطينا او ام اكس على او ام اي. كنرمزو الام بالمارجينال، لوتيليتي مارجينال ديال اكس على لوتيليتي مارجينال ديال اي كتساوي موان دلتا اي على دلتا اكس، يعني كتقلب هاد المعادله هذه اللي كتشوفوها كتقلب ملي كيرجع للاشتقاق كيتقلب. اوكي، كيساوي ناقص ديريفي ديال اي، هذا دي ديريفي ديال اي على ديريفي د اكس كيساوي بي اكس على بي اي. هاد العلاقه هذه كتحط في جميع لي زيكزارسيس، في جميع لي زيكزامان، يعني هذه خصها تكون محفوظه مزيان. دونك تي ام اس اكس اي كيساوي بي اكس على بي اي سولمون على ليكيليبر. هاد الحاله، هاد العلاقه هذه ديال تي ام اس اكس على اي كتساوي بي اكس على بي اي في الحاله ديال الاكيليبر. اوكي، نشوفوا في حاله l'équilibre ديال الكونسوماتور. L'équilibre de consommateur, le consommateur achète ce qu'il veut, la préférence, ce qu'il peut, contrainte budgétaire. يعني الكونسوماتور عنده جوج ديال الحوايج اللي هما مهمين باش كتكون واحد لا ساتيسفاكسيون، عنده واحد ليكيليبر ديالو، التوازن على حساب لا بريفيرونس، سو كي البوزوان، سو كي الفو، يعني داك الحاجه اللي بغاه، داك البيان اللي بغاه، والحاجه اللي باغي اللي قادر عليها انه ياخذها ولا يشريها. كونترانت بودجيتير، يعني داك البودجي اللي عنده هو، على حساب البودجي اللي عنده كيقدر يشري مثلا ديك الحاجه ولا انه ياخذ داك لو بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد الفقره مزيان. دونك غندوزو دابا لا كونترانت بودجيتير. اشنا هي لا كونترانت بودجيتير؟ انا كنشرح ونعاود الطلبه اللي ما فاهمينش هاد الموديول ديال الميكرو ايكونومي، حيت ما كيلقاوش الناس اللي كيشرحوا لهم هاد الموديول هذا. كنشرح ونعاود نشرح، اوكي، باش يفهموا الطلبه. اوكي، دونك لا كونترانت بودجيتير، تبعوا معايا مزيان، est définie par l'ensemble des paniers. des paniers شنو هما؟ لي بيان. بانيي كيقدر يكون بانيي A، بانيي B، بانيي C، بانيي D، plusieurs paniers. هذاك البانيي واحد كيكونوا فيه دو بيان. ركزوا معايا مزيان. Donc la contrainte budgétaire est définie par l'ensemble des paniers de consommateurs accessibles aux consommateurs. اوكي، يعني هاد لا كونترانت بودجيتير ديال من؟ ديال لو كونسوماتور، يعني عنده هذاك الكونسوماتور عنده واحد البودجي، ياك كيقدر هو اللي كيقدر يعني يصرف منه ولا يشوف على حساب شنو غيشري من دوك الباني هذاك ولا من داك لو بيان اللي باغي هو، على حساب البودجي ديالو اللي عنده. Ces déterminants sont le revenu du consommateur et le prix des biens. يعني هذاك الكونسوماتور عنده جوج حوايج، كيشوف على حساب لو ريفوني ديالو وعلى حساب لو بري ديال داك لو بيان اللي هو باغي. اوكي، بالنسبه ليكواسيون دو لا كونترانت بودجيتير، دونك la contrainte budgétaire. La contrainte budgétaire est définie par l'ensemble des paniers de consommation accessibles aux consommateurs. Donc, ces déterminants sont le revenu du consommateur et le prix des biens. L'équation de la contrainte budgétaire R qui est quantité ديال X fois le prix de X plus الكونتيتي ديال Y فوا البري ديال Y. هذه راه معادله كتحتاج هذا X quantité PX c'est un prix plus Y quantité fois PY البري، يعني الكونتيتي كتضرب في البري. ركزوا معايا مزيان، هذه راه معادله وغتحتاجوها في لي بليزيور اكزرسيس راه كيتحطوا.
دونك عندنا y كتساوي r sur py moins px على py fois x. شنو هي هاد المعادله؟ هي et la droite du budget et l'expression égale px على py اللي هي هادي nous donne la pente de la droite. هادي كتسمى px على py c'est la pente de la droite. اوكي دونك فهاد المنحنى ديال لا كونترانت بودجيتير، هاد المنحنى هذا كيتعرف بلي باني، كيكونوا باني ديال الكونسوماسيون ولا ديال الكونسوماتور. دونك هنا on ne peut pas atteindre ce panier, il est au-delà de la contrainte، يعني خارج الكونترانت. دونك فهاد المنحنى باش كيتعرف لينا ان كونترانت بودجيتير هو ملي كيكون هاد المنحنى يعني ديكرواسون هكا ماشي ومحدب، يعني ماشي بحال هكا، هاد يعني ماشي بحال هاد الشكل، على شكل هكا جاي هو نيشان. اوكي دونك كيكون عندنا دوك لي باني ولا دو باني ولا بليزيور باني كيتسموا هنا panier de consommation possible, il respecte la contrainte. هنا كيحترم هاد لا contrainte budgétaire. اوكي اما الا كان خارج هاد الشكل هذا يعني فايت لي باني، يعني خرجوا من هاد المنحنى هكا، يعني خرجوا من هاد الشكل، ما كيتسماش une contrainte budgétaire. اوكي تفهمنا؟ دونك si le prix varie, la droite de la contrainte budgétaire se déplace. Si R virgule supérieur à R، يعني كانت هاد ال R فاصلة أكبر من ال R، alors la droite budgétaire s'éloigne، كتبعد يعني كتبعد des axes et se déplace à droite de la droite budgétaire. Si R moins ولا R virgule صغر من R inférieur à R, alors la droite budgétaire s'approche des axes et se déplace à gauche de la droite budgétaire. اوكي يعني الا كانت هاد الاغ فاصله اكبر من اغ، هاد لي باني هي يعني كتكون هنايا خارج، يعني كتخرج من هاد لا كونترانت بودجيتير. الا كانت هاد الاغ فيرغول انفيريور ا اغ، يعني صغر من اغ، كتكون على حساب كتكون في لي زاكس ou se déplace à gauche de la droite budgétaire. اوكي يعني كتمشي في جهة الشمال ديال هاد المنحنى هذا ديال الدروات بودجيتير. اوكي دونك les conditions d'équilibre عندنا égalité du TMS, taux marginal de substitution, et du rapport le prix. Taux de marginal substitution ديال bien x sur y كيساوي px على py ديال la pente de droite. اوكي هذا هو لي كونديسيون ديال ليكيليبر باش يكون عندنا ان ايكيليبر. اول قاعده هي tms x sur y خصو يساوي px على py. اوكي ندوزو القاعده الثانيه، قالوا لينا de égalité des utilités marginaux de chacune des biens divise par leur prix respectif. À l'optimum كيكون عندنا TMS x sur y كيساوي px على py égale l'utilité marginale x على l'utilité marginale y. اوكي يعني كترجع utilité marginale x sur px على égale l'utilité marginale y على l'utilité marginale y. Donc هادو هما les deux conditions ديال l'équilibre.
اللي خصهم يكونوا. وعندنا le choix optimal du consommateur. Le choix optimal du consommateur. Méthode de substitution. Pour le comprendre, on prend cet exemple, ensuite toujours les mêmes étapes. يعني هاد le choix optimal ديال le consommateur غنعطيكم فيه واحد l'exemple اللي هو غادي تتبعوا فيه لي زيتاب كاملين يعني باش تخرجوا اي اكزرسيس يتحط لكم. اوكي. نخليكم ان شاء الله في فيديو اخر غنشرح لكم تتمه ديال هذا الكور هذا. هنا كملنا الفقره اللي هي مهمه اللي خصكم تكونوا فاهمينها وعارفينها. تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد، وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.